علي يا ابني يا عمي يلي بتجري في دمي، طيرت النوم من عيني، ما تحن عليا في يوم يا علي. طب علي يا علي، علي. Okay okay، هي بتقول خليك على طول جنبي وما بينا غرام وانا بفوت سهرت. Okay بس okay، هي هون، هي هون. ولا انت كبرت خلاص يا علي. انت حافظاها لانه غلط. Okay حطوا لي جيت جيت يلا حتى يا اي واعطوني lyrics. اسمع اول مرة واسمع. ها يعني اكيد مش مثل ما غنيتها يعني، بس إنه بعرف انا ما علقت اصلا. لا ايه ده، انا حطيتها فين؟ لا انت اثنينات. ايوه. شو بضل عندي اعمل؟ شو عم تعمل؟ عايز تسمعها؟ Please. انا بدي. مين كان مين حاططها هون؟ شو هاي هون؟ كلها مي. بدي اقبر محمد باش. ايه ديمو شو؟ بدي الكوبليه الاول. هلا بنشوف. اسمع لانه الثاني ما بعرف كثير صعب، مخربط فيه بس بالحكي. بقى هي العالية اللي هي المجنون تكون دي عالية طبعا. رح نغني نشوف كيف نغني مجنون تكون. انا امبارح غنيتها. هلا بشوف هلا. بس النفس ما بقدر. خلوني اسمع يا صبايا. ليه هو اكثر واحد؟ طب علي علي يا علي. انت اللي معود تنسى وتنسى بعد في عنده اغنية واحدة. 10 غيره. هذا العالية. بلا بلا. لا اللي فاتوا دول مش عاليين. لا لا، انه انا كان فيني. انا امبارح غنيت هيدي ما بعرف. انا ما بدي. امبارح غنيت. ايوه دي صار خلص هلا ما رح غني. ايه وانا هلا انا رح تشوفي هلا وحياة الله ما رح اعملها هلا. بس امبارح كنت عم بعملها وما كنت قادر. لانه نفس نفس بس ما انت ما صار وجهك شوي مش مثل اول. مرتين؟ ايه مرتين. ليك انا شو فكرت؟ ليك شو فكرت؟ انا اصلا معود تنسى وتنسى انا اصلا بقرف من هالشيء. Okay هذا دودو ليك شو صار؟ خلص يعني انا قلت كثير عراض بعرف حلوين، بس لانه انا قد ما كنت وبدك روح ما تقول مفكر امتى لما تعود رح مش دربك يعني لو بعدك لك ما عم بتضحك. لا انا حبك عندي صار بلا رح ورح من بعدك رجع وعدني من جديد وتعيش قلبي بحلم. ليش منين عم يفوتوا لعبوا؟ يعني تكون مغير مش معقول كل نايم نهار يزعل غير يلي ماله امان. مجنون يكون يا حبيبي، غلطان اكيد يا حبيبي، لو جيت اليوم اللي فيه صار عيد اللي كان. دبتي دبتي انا دبت. فتحي؟ بنيتي خلي الكورال فيها. عن جد بتفقسني إذا عم بتضل تفكر هيك. أنا ما بفكر. يعني لازم يعني هون مشوا مشوا الأغنية. يلا أحسن. ما فيك أبدا تغني الكوبليه؟ يا حبيبي أنا كوبليه؟ ايه refrain. يا حبيبي فيها من أول مجنوني تكون يا حبيبي غلطان يا أكيد. هول ما في دول في أغني يعني، بس ما هي مثل هاي. ما بعرفش أنا أغني طارق وبعدين اللي كان، لكن اللي بعد كله okay. يعني مجنوني تكون هون كارول، هون كارول. okay. شو يعني؟ غني لي. غني بالمايك. أنا دبت كتير بكلامك، تعذبت كتير بغرامك، كيف بدي أقول لقلبه كان صار عنده شي، كأنك يعني منك عامل شي، نفس الكلام الماضي عم تحكي، بدك غرامك ارجع أنا فيه، والغلطة ارجعي مرة كمان. بالنشيد يعني وما تقول وارجع هاي رح اخذ انا هيدي. انت اللي معود تنسى وتنسى عطول. مثل ما عملك. يلي شفته زمان. لكن بتغني اول شيء كارول، انت شو؟ مجنونة بو بون كارول، انت انا دي بتكتب، بترجع كارول جيت، انت شو يعني؟ مثل التقسيم الاول. يعني قاعد عم نشد فيه؟ مش عم بس توصل امبارح عملتها. بكره على المسرح بس انت مش انت الكوبليه غني الكوبليه كله. هي الفرصة رحنا على كارول. روح ما تكون مفكر انك لما تعود رح اركض افرش دربك كله ورود، يعني لو بعدك ناطر او موعود انا حبك عندي صار من النسيان، من بعدك رجعت وعد من جديد وتعيش قلبي بحلم كتير بعيد، يعني تكون مغير مش بالميل، صعب يتغير يلي ماله امان. مجنون كارول. يا حبيبي غلطان اكيد يا حبيبي، لو جيت اليوم بعد اللي فيه صار عيب اللي شاف. انا سنين بكلامك تعذبت كثير بغرامك، كيف بدي اقول يا ناسي كان صار عنده حنان. مجنون نكون غلطان اكيد لو جيت اليوم. هو مجنونة قولي انتو. بس هول كارول شو بتقول؟ يعني مجنون يكون يا حبيبي غلطان اكيد يا حبيبي، بس هي شو بتقول؟ لو جيت لي بس هيدي بعد هيدي. هيدي اللي كان. لو جيت اليوم. ها كارول، يعني اللي بلا موسيقى كارول، بعدين انا دي بتسمع. okay حتى فهمتوا؟ okay thank you. انت حافظ ال lyrics رح خبيها. يلا حدا بعد عنده شيء؟ ميشيل بيقول لك اوعى تنسى الحبوب. الحبوب. d'accord. thank you. thank you لكم. merci monsieur وديع. اهلا. bye bye monsieur وديع. bye. bye. اهلين. bye. انا يا بت. بنت كتير بكلام. من جديد اسمعها مرة مع السلامة. شنو؟ شنو؟ خدي صافي. صافي. فين السي دي بتاعي؟ تم تم. okay. يعني روح بتكون مفكر انك لما تعود رح اركض افرش دربك. انا جيدة. مجنونة بكون يا حبيبي، غلطانة أكيد يا حبيبي. أنا دبت كتير بكلامك، تعذبت كتير بغرامك يا حبيبي. جيت كأنك يعني كيف بدي أقول، كيف بدي أقول لقلبه قاسي كان صار عنده حنان. روح ما تكون مفكر انك لما تعود حاركض افرش دربك كله وروح. ايوه احنا ثلاثة مع بعض. انا مع الفريق هذا، هو مع الفريق هذا وبصمة مع الفريق بيساعد يعني. وانت؟ okay ممتاز. انا انقل الفريق ده الكلمة وراقبهم، وهذا ينقل لكم الكلمة. ويمكن تغش. لا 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 اذا مش بيغش. احنا كان حابين نغش ولا قعدنا نلعب. لو جيت هنا كان قعدت هنا واغششكم، بس انا ما دام اني هناك ما. يلا زين يلا يا بسمة. ايوه اي اي مع وديع. اي مع وديع. طب okay لحقينا لعب معنا. لا ضحكوا انتوا. مع فريق بسمة. يا بسمة. انا مع هذا الفريق. ضحكوا علي وانا مغني يا ابراهيم. okay الف باء. حتى لين تاتي ضحك علي ليه؟ مين يتنازل عن البداية للثاني؟ ليش؟ لانه ما عم تغني وعم تفرق. يلا خلي يبلشون ما دام كاملين، خلي يبلشون. تسمع بعيونك. خلي يبلشون لانهم كاملين. طيب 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 طيب. في اثنين مو واحد. شايف شوف وين يطلع. لك في واحد. شوف وين يطلع. محل محل. بوب. خلص خلص العبوا العبوا. يلا اخر هم. العبوا بلا غابة قاعدين بالعابة. عزوز عزوز كاملين، خلي يبلشون كاملين. تبدون انتم؟ يلا. مين تحبوا اي واحد منكم يبدا؟ انا. تعال. هذا ناقص. ايوه حبوها وما طبعا تحبوها. الوقت maximum دقيقتين. دقيقتين دقيقتين الوقت. دقيقتين. وايد وايد دقيقتين. ما قلت له قلت له قال لا لا مو وايد، مو وايد، دقيقتين وايد. دقيقتين. دقيقة ونص. دقيقتين دقيقتين بس ياخذ راحته ويرسم. okay دقيقتين. اوه عاد ما نبي حد. هنا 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 يا بنتي. لا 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 شوي. غادي غادي. اعطوني الكلمة. انت معنا؟ لا لا. هذا هنا يعطي الفريق هذا وانا اعطي الفريق هذا وراقبكم. بس انت عم تقلي. okay واحد، احسب لي الوقت. واحد. اسمعوا اسمعوا شوفوا هون. واحد اثنين. من غير اشارات، من غير ولا شيء. من غير اشارات، ممنوع اشارة، على طول نحول سؤال. لا لا ما بعرف ما بعرف خلص ما بعرف. كيف كيف ما مش معقولة هيدي. بسمع بسمع اي شيء بصير. ارسميها. ثانية شوفي شوفي. سهلة جدا هذا اللعبة، مثل ما هم، مثل ما انتم لكم هم لهم. طبعا. please بسمع هذه القوانين. راقبوا شيء على كل بسيط. okay بدون ما تطالعيهم ارسمي. انت تشوف عزوز. انا متابع. يلا يلا واحد اثنين بلش. يلا يلا يا جماعة ركزوا. يلا. كم كلمة؟ بالعربي اكيد. قد ايه معنا وقت؟ معكم دقيقتين. قد ايه معنا؟ دقيقة ونص. شفايفك تتحرك يا بسمة. خلص خلص ما بعرف كيف. طب انا زين انسحاب. لا لا لا. كيف بدي ارسم؟ بما ان هذول ثلاثة انت اقعدي هنا على بال ما يجي. ليش يعني؟ لا انا راح اقعد. بعطيهم نفس المثل، بعطيهم نفس المثل وخليهم يلعبوها. لا okay ما عرفتش نرسم. ما تحبس. تفضل هنا تفضل.